السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جبنا لكم واحد الفيديو بهاد العجينة كتجي فيه الانواع والاشكال ديال التعمر ديال الخبز معمر والبيتزا، كدير فيه هاد العجينة كلشي الانواع اللي بغيتي. عندي هنا 5 الكيسان ديال الفرص النوع الجيد، وعندي هنا 3 ديال الكيسان ديال الفينو، يعني كيقولوا الدقيق المسمد يعني الناعم. وعندي هنا نص كاس ديال الزيت، يعني فايت النص ديال الكاس ديال الزيت. كنخوهم الدقيق ديالنا في العجانه ولا كتعجنوهم بيديكم اللي عجبكم، كيبقى الاختيار. عندي هنا جوج البيض الاصفر احتفظت به. عندي هنا معلقه ونص ديال الخميره، معلقه ونص ديال السنيده. كيبقى عندكم الاختيار ديروا العسل ولا ديروا السنيده اللي بقى عندكم على حسب التحمر، ولا ما ديروش بلاش. اللي ما بغاش يدير السكر، ما كياكلش السكر، ما يديروش بلاش. عندي هنا نص كاس ديال زيت الزيتون، عندي هنا كاس ديال الحليب دافي، عندي هنا قبيصه ديال الملح على حسب الذوق، عندي هنا فاش كنديروهم العجانه قلت لكم قبيصه ديال الملح على حسب الذوق، كنديروه في العجانه ولا كتعجنوا بيديكم اللي عجبكم كديروه. المهم كيبقى الاختيار. انا درته في العجانه وعجنته، كنعجنو في العجانه ولا عجنوا بيديكم عادي. هو دغيا كيعجن، غير كتعجن، يعني ماشي شي حاجة صعيبة، يعني دغيا كتعجن كلشي الحمد لله كيعجن بيديه. وانا والله الاحسن كيعجبني نعجن بيديا، غير درتو في العجانه. دابا هنا كنخلي العجينة ديالتي كتعجن، كتجي العجينة رطبه، ما تكونش رطبه بزاف قاصحة بزاف، ما تكونش خفيفة بزاف، يعني تكون العجينة متماسكة رطبه وكتجي كتجمع بوحدها، يعني كتجي زوينة بزاف. خليت العجينة ديالتي تخمر، وجبت لكم هنا التشرميله الخضرة باش نعمر الخبز ديالتي والبيتزات. عندي هنا صدر ديال الدجاج مقطع وطريفات صغار، عندي هنا الفلفله البرتقاليه، عندي الفلفله الصفراء، عندي الجزر محكوك بالحكاكه، عندي البصله مقطعه طريفات مربعين صغار، عندي هنا ربع ديال الزيت، يعني 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون ولا زيت المائدة اللي عندكم في الدار. عندي هنا معلقه صغيرة ديال اليبزر، يعني ما كنكثرش في العطريه بزاف، كندير العطريه غير شوية. عندي هنا الكركم الصفراء البلدية، عندي هنا سكنجبر معلقه صغيرة، كما قلت لكم ما كنديروش العطريه بزاف. عندي هنا الملحة على حسب الذوق. هنا كنخليو التشرميله ديالتنا كطيب، وكن وقت قطعنا العجينة ديالنا بكويرات صغار وخليناها من يطلقوا، ورجعنا درنا التشرميله طيب، ورجعنا نطلقوا العجينة ديالنا. كنطلقوهم ديك تكو عليهم غير شوية بيدانا، غير شوية، ما يكونوش غلاض ما يكونوش رقاق، يكونوا موينين ما هادوك. وهنا مطيشه ما درتهاش معكم، قطعت مطيشه قشرتها وطيبتها حتى هي بالزويت بالزويته وطحنتها، يعني غير كلشي ديال الدار، يعني ما حتى شي حاجة ما شارياها ما والو، كلشي ديال الدار. ما درتش مطيشه المعلبه ولا شي حاجة، يعني حتى مطيشه درتها ديال الدار. هنا كندير لهم مطيشه كاملين، يعني نديروا الصوص ديال المطيشه. المطيشه كيبقى الاختيار ديالكم، بغيتو تحمروها كتحمروها، بغيتو تخلوها عادية كنخلوها عادية. انا بغيتها عادية بحال هكا، يعني ما درت فيها حتى شي حاجة زايدة من غير الملحة والزبيته فقط. هنا كندير لهم الطماطم كاملين، يعني لاصوص ديال المطيشه باش كيجيو زوينين بزاف، كيجيو مفشين ورطبين وكيجيو رائعين بزاف. هنا كنجيب التشرميله هذيك الخضر اللي طيبت معكم،. يعني درت فيها نص طيبه، يعني طيبتها بدقة وحده، جمعتها كاملة في واحد البلاصة وطيبتها بدقة وحده. وهنا كنعمروا البيتزات ديالنا بالحشوه. هادي كدير القياس ديالك غير بشوية، معلقه ولا معلقه ونص اللي القدر اللي يهزو لك ديال هاد الشرموله. كتجي رائعة بزاف هاد الخضر مع هاد خيزو مع هاد الصدر ديال الدجاج والفلفله بجوج الانواع وبصله، يعني كيجيو رائعين بزاف وكيجيو مفشين وزوينين بزاف. هنا كيبقى الاختيار ديالكم على حسب الفرماج. انا الفرماج درت غير هذا الفرماج اللي عندي في الدار، ديك الفرماج مربع قطعته بطريقة صغار، وكندير لك كل وحده قطعه ديال الفرماج. هنا عند الفران كيسخن، ندخلوهم الفران نيشان.